السلام عليكم عشاق ومتابعين قناة معلومة كل يوم. كنتمناكم تكونوا في صحة جيدة والأمور ديالكم مزيان. حلقة اليوم غادي نتكلموا على إسبانيا والجزائر اللي صبحوا عندهم مشاكل داخلية اللي جد خطيرة، وصبحوا عندهم انقلابات وأحزاب نوضوها مع الأنظمة، وشوارع الجزائر اللي يوميا مازال تيخرج الحراك الشعبي اللي صبح كيشكل خطورة على النظام الفاسد، لأن الحراك الشعبي مبقاش باغي يخرج بطريقة سلمية. زائد أن إسبانيا عندها واحد المشكل داخلي اللي جد خطير، والإسبانيول غادي تنوض فيها حتى هي بطريقة اللي جد خطيرة. السيناريو ديال الباسك غادي تعاود من جديد بإسبانيا. في التسعينيات من القرن الماضي الباسكيين أو منطقة الباسك كانوا تيقوموا بعمليات اللي جد خطيرة، كانوا تيفجروا داخل إسبانيا وكانوا تيكونوا وفيات بالجملة. حاليا منطقة كاتالونيا فوق صفيح ساخن. غادي نتكلموا على الجزائر والاسبانيول على المشاكل اللي غتوقع عندهم هاد الايام واللي واقعه عندهم. صراحه الجزائر والاسبانيول دخلوا ريوسهم شي مشاكل وهما ما قادرينش عليها. الاسبانيول لقوها كتحمي المجرمين، والجزائر كتمول العصابات وكتحمي حتى المجرمين. كيفاش القضيه؟ العالم كامل صبح حاط الانظار على الجزائر والاسبانيول اللي حصلوا في هاد الاونه الاخيره كيقوموا باشياء اللي جد خطيره، والانظمه ديالتهم هي اللي كدير هذا الشيء. قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال هذه الحلقه، الا كنتي اول مره كتشاهدني، هذه قناه معلومه كل يوم، وانا سميتي حمزه. دائما تنجيب اخبار ومعلومات اللي موثوق بها وكنأكدها بالمصدر. حاليا الجزائر فوق صفيح ساخن، لان يوميا مازال تيخرج الحراك الشعبي وكيطالب باسقاط النظام الفاسد. النظام الفاسد بالجزائر بغى يدير واحد اللعبه ولكن ما صدقاتش ليه. شنو هي؟ وهي دار انتخابات، وانتخابات الشعب الجزائري ما مشاش صوت، وناضوا عطاو واحد الرقم واحد العدد اللي كاذب. ما خلى يوم الجمعة تكون الجزائر فوق صفيح ساخن. حاول انه يخرجوا النتائج في نهار الخميس بالليل باش يقتلوا الحراك الشعبي، ولكن الحراك الشعبي يوم الجمعة خرج بواحد الشراسة. زائد ان منطقة القبائل، منطقة اللي صبحات كتشكل خطورة على النظام الفاسد. القبايليين ولاو كيخرجوا بشعارات اللي جد خطيره، ومحللين سياسيين جزائريين كيقولوا ان القبايليين واحد اليوم من هاد الايام اللي جايه ما غاديش يخرجوا بالشعارات وغادي يخرجوا باشياء اللي جد خطيره. بعد ما كنشاهدوا الفيديوهات او التغطيه الاعلاميه اللي كتكون عند المنطقه ديال القبائل، رجال الامن تيكونوا خارجين معهم شي اشياء اللي مختلفه على مناطق اخرى، لأن الخوف ديالهم والرعب ديالهم من القبايليين صبح تيخنقهم وصبح تيخلعهم، لأن منطقة القبائل منطقة اللي مختلفة على الجزائر. واحد المدينة في القبائل سميتها تيزي وزو. هاد المدينة كيقولوا أشياء اللي جد خطيرة، تيقولوا أشياء اللي رعبات عبد المجيد تبون والكابرانات اللي معاه. يعني الجزائر السيناريو ديالها في هذه الايام المقبله غيكون سيناريو كارثي. انتخابات كانت مسرحيه وما صدقاش للنظام الفاسد بالجزائر. منطقه القبائل ما صوتوش بالمره. منطقه القبائل تيأكدوا القبائليين انهم ما مشاوش صوتوا، والارقام اللي خرجوا بها الاعلام الجزائري ديال الانتخابات ارقام كاذبه. زائد ان اسبانيا حاليا حتى هي كتعيش ضغط وكتعيش رعب. السيناريو ديال الباسك، باش نعرفوا ان منطقه الباسك كانت واحد المنطقه اللي كتشكل خطوره على الاسبانيول في التسعينات، لانهم كانوا كيقوموا بعمليات اللي جد خطيره. كان تيكون تفجير وتيموت عدد كبير من الاشخاص، ولكن في هذه الظرفيه اخبار والميديا ديال اسبانيا صبحوا مخلوعين ومرعوبين، لان منطقه كاتالونيا ومنطقه الباسك ولاو باغيين ينفصلوا، ورجع ليهم كما تنقولوا الافكار اللي كانت شحال هادي. ولكن الا تكلمنا على منطقه الباسك غنتكلموا على واحد الناس اللي خطر وتيشكلوا خطوره على الاسبانيول. زائد منطقه كاتالونيا كنعرفوا واحد المنطقه اللي باغا تنفصل وما باغاش تبقى تابعه للحكم الاسباني او النظام الاسباني، ومنطقه الباسك حتى هي باغا تنفصل. وهاد جوج مناطق الا بغاو ينفصلوا راه عندهم بزاف ديال الناس، يعني غادي يوليو الشبكات في اسبانيا ماشي بالايادي، غتولي بالاسلحه، لان سيناريو الباسكيين كان سيناريو كارثي باسبانيا.
لان الباسكين كانوا كيتوغلوا حتى للعاصمه وتيفجروا وتيقتلوا العديد من الاشخاص. الا تعاود هذا السيناريو السبانيول غتكون في خطر، لان في ديك الظرفيه كانت غير منطقه الباسك هي اللي كدير هذه الاشياء. دابا راه كاينه منطقه اللي كبيره وفيها العديد من المدن وفيها العديد من المشاهير بغاو ينفصلوا، وهي منطقه كاتالونيا. وكنعرفوا ان منطقه كاتالونيا اللي فيها برشلونه وفيها خيرونا وفيها العديد من المدن. وملي كنتكلموا على مشاهير كنتكلموا على ابطال ديال كره القدم كانوا تيلعبوا في برشلونه، وكنشوفهم انهم تيهزوا الدرابو ديال كاتالونيا. هنايا السبانيول ولات عايشه الخوف، ولات عايشه الرعب. هادشي كامل شنو داروا؟ اسبانيا دخلت راسها في واحد المشاكل وهي اللي ما قادراش عليها. السبانيول ولو كنشوفوها دوله اوروبيه ومنتميه للاتحاد الاوروبي عندها مشاكل داخليه اللي جد كارثيه. عندها جوج مناطق فيها الفلوس، فيها البترول، فيها الصناعه، فيها كما تنقولوا الفلاحه. بغاو ما يبقاوش شابعين السبانيول، وما غاديش ما يقدروش يضغطوا عليهم بواحد الضغط اللي كما تنقولوا غادي يبغيو يعنفوهم، لان ناس راه مسلحين، ناس مثقفين، الناس عندهم واحد كما تنقولوا واحد السيستم، يعني ناس غير عاديين، ماشي واحد غتجيب لي بوليسي غتبغي تضرب بيه غتبغي تخلعيه غادي. الكاتالونيين والباسكين عندهم واحد الافكار وعندهم واحد المبادئ. الناس اللي مكونين اي باسكي او اي كاتالوني شخص تيشكل خطوره على النظام الاسباني، واي كلمه تيخرج بها كترعب النظام الاسباني. السبانيول حطت راسها في واحد المأزق. السبانيول بقات كتخطط وكتنوع، ولكن في الاخر طاحت. السبانيول كان دايره واحد الماسك، ولكن هاد الايامات طاح الماسك وتعرفات اسبانيا بلد اللي كيدير الفتنه، بلد اللي كيستقبل المجرمين، وبلد اللي فيه جوج مناطق بغاو يحيدوا، بغاو ينفصلوا. عرفتي الا حيدت كاتالونيا وحيدوا الباسك السبانيول راه غيولي فيها الجوع، غيولي فيها الجوع. عرفتوا كاتالونيا شنو فيها؟ فيها الصناعه، فيها الفلاحه، فيها بزاف ديال الاشياء. والباسك راه واحد المنطقه اللي غنيه. الباسك بيلباو راه فيها البترول، فيها البترول. وخاصنا نعرفوا ان كاين باسك اسباني وباسك فرنسي، يعني الا بقات تناضت في الباسك الاسباني الباسك الفرنسي غادي ينضم ليهم، لانهم هما تيقولوا دوله وعندهم حتى هما درابو ديالهم. كيف ما تنعرفوا الدرابو ديال الباسكيين كاين درابو ديال الكاتالونيين. الباسك عندهم واحد الدرابو فيه الخضار والحمار فيه بحال شكل الشمس. والبرشلونه وكاتالونيا راكم كتشوفوا ملي كيكون الكابيتان ديال شي لاعب ديال شي فرقه راه كتلقاو عند الكابيتان داك الدرابو لاصق ليه. وبعض الخطرات الجمهور راه كان تيهز الدرابو في التيران. وواحد اللعاب ديال برشلونه بيكي راه كان تيهزو ديما في فينالات، وكاع اللعابه ديال برشلونه كانوا تيهزو الدرابو، راه معروف. صراحه السبانيول وحلات والجزائر غرقات. يعني دابا السبانيول واحله والجزائر غرقات، لان الاقتصاد الجزائري انهار بشكل كبير. الجزائر ما بقاوش العديد من الشركات الدوليه باغا تجي تستثمر فيها، لان الاخبار اللي كاينه تيقول لك الشركات اللي كانوا في الجزائر عنوا على الافلاس، والنظام الفاسد بالجزائر ما عطاهمش التعويض. وتيقولوا ان الجزائر بلد غير امن. التصريح او المعلومه اللي خرجت بها وزاره الخارجيه الامريكيه قالت ان الجزائر بلد غير امن، خلات الجزائر كتكبد خسائر يوم بعد يوم. صراحه النظام الفاسد بالجزائر ما قدرش يجاري الامور. النظام ديال الضغط والتعنيف ما خرجهم في والو، لان حاليا العالم تبدل، والسوشيال ميديا وضحت بزاف ديال الاشياء. صراحه كنتمنى ان يكون ما طولتش عليكم ووضحت بزاف ديال النقاط في هذه الحلقه. ما تنساوش تعاونوا هذا الفيديو بلي لايك وتعاونوا بلي كومونتير وتحاولوا تبارطاجيو باش تعرفوا هذه المعلومات. والى اللقاء.